اذا كيفاش انا غندير نصيفطها؟ السلام عليكم الدراري والدريات. حنا جينا عاوتاني هما نضاضر تصاوبوا، هذوك اللي ضحكوا عليا حق نهار تهرسوا لي نضاضري، كلشي ضحك خرج خرج. ها هما تصاوب، واللي عنده اللي عنده. دابا شوف التغوبيشه ديال العموته كي دايرة، شوف التغوبيشه ديال العموته. نري الهيبة رجعت صافي. سمح لي ما تدويش معايا، صافي. شتي الا ما كانوش عندو السنان ماضين ينفع، والله تينفع. زوين اصاحبي زوين، وديك القنانف عنده واعرين اصاحبي. واخ اش من حوت هذا؟ سمك القنوف. سمك القنوف هذا زوين اصاحبي، كيجي في الطاجين. واخ وانت ما بغيتيش ديرو في الطاجين ينفعك. فاش كان في شبابو كانوا جميع البنات مزعوطين فيه، وملي كبر داتو ليهم ايه. تا ودي اسكت، ديك ايه راه تسمتات فيها اسكت. الحق رمضان لقاتو كيتزاحم معاه في الكوزينة، يقسم معاه paquet ديال اولويز على الشهر. الله يستر وصافي. ترى بنادم ما شادش طريقو اصاحبي، تا خلقك ربي راجل بقى راجل. اغاني عربية ولا اغاني خليجية؟ لا هذه ولا هذه. ايش تسمعين؟ المشكل فين كاين؟ المشكل ان الاب ملي تزاد عنده شي مسنطح بحال هذا، يلا عنده واحد ساعتين ونص غتحطو في البياص، غتحطو بحال هكا وتشوف فيها، غتمعن فيه بحال هكا. ملي تولد لك شي ولد حطو في البياص وتمعن فيه بحال هكا. الا بان لك تشطيكك وتتحرك بزاف خبطو مزيان باش يطلع قاصح. الدراري ملي كيتزادو خصو يتزاد بالهيبه، تزاد وما يبكيش. الا تزاد ولك وبكى خبطو راه يطلع لك بحال هذا. شي حاجة اللي هي جديدة تدير له هاد القضية ديال الفوت تتعجبو. اذا كيفاش انا غندير نصيفطها؟ هذه قناة الشروق، هذه قناة الشروق للجزائر. انا متبع وكنشوف هذا البرنامج هذا في هذيك مسائية الشروق تيديروا في الليل، هادشي كيبدا مع الزوج. راه متبعهم انايا، واحد البرامج عندهم وساخنه، واحد السخونيه تقول بركان. تخيل دابا هادو مواضيع كيتعالجوا عندهم في قنوات عائلية. Qu'est-ce que c'est que ça motherfucker. الشيطان حل الباب. الا كنتي شحال هي رمضان. هادوك بسيف اخويا، الدار هادي ما يكون فيها الجنون والشياطين والعفاريت، لا صلاة لا دين لا قران تطلق فيها. بيت نعستم في ريحه الجنابة من 2007 وخانزين ما يدوشوا ما والو، تخسر الهضرة وعريانين ديما. اش بغيتي يكون فيها الملائكة؟ غيكونوا فيها الشياطين. انسان هاد الكائنات هادو خصهم يتجمعوا في شي conteneur ويتصدروا المالي. ما عندنا ما نديرو بحال هادو في المغرب. انا تنقولها بحال هادو ما عندنا ما نديرو بهم في المغرب. بابوجيك سلام، فين اخويا؟ جاوب صاحبي، باغيني نسلف واقيلا. وا الطرولات كيقتلوا بالضحك. شكون اللي حط الطرول هذا؟ داك سبوفي مسكين، تا هو كيدير هادشي ديال الكوميديا هذيك. الله يسهل عليه، ظريف عز عليا الدري، الله يعز عليا، الله يا ربي تسهل عليا يا ربي. انا ما كنحقد حتى شي واحد، هذا السيد هذا عزيز عليا، تعامل معاه شحال من حاجة، الله يسهل عليه. وراه كيدي ليا شوية زعما في الملامح وداك الشيء، ولكن راه ماشي انا. وصلتني شي اخبار تيبقى يقول لك لا راه تا كذا، كنقول لهم لا لا لا، انا بكل تواضع مهيب عليه. قلت شوف تغوبيش هذا الحسين عموتة، شتيها شو كيقبيح شو. ترى هاد ال Apple Vision Pro اللي خرجت الدراري راه بزاف اصاحبي، بزاف. راك باغي نشريه ولكن تقاداو ولا ما سمعت، تقاداو ال Apple وتعصبت فقست، بقات لي واحد اللي هنا ما رضيتش. باغي نشريه نجربو زعما ندير لكم واحد الفيديو، ولكن طاروا عليه. بقى واحد قال لك طار عليه فاروق live ولا ما عرفت ديك الحبس، ها اللي شافها بغاها. تخيل انت غادي في الزنقة اللي دايرهم بحال هكا، مثلا النظارة اللي دايرة ماشي عاديين، علاش ملي تهرسوا لي يبقى فيه الحال حيت ماشي عاديين. دابا كندير طق كاع المعلومات كيتافيشاو قدامي بحال هاد ال Apple Vision Pro، غير هادو انا مصاوبهم من راسي. انا دابا دخلت ال horn، هو تيبان لي تما. سمعتي الصوت ولا لا؟ سمعتي؟ هاني خرجت، هاني حليت Google Play، راه هو صابوي. انا انستالي بلاتي، انا انستاليتو. ترى زوين هادشي، واحد العالم كيبان لك واعر اصاحبي. وعاد هما يلاه وصلاتهم في ديك Apple Vision Pro. هادشي درتو شحال هادي في هاد النظاظر هادو راه Vision هما باقي ما رديتهمش ولاو Pro. رونالدو يامات نوكيا بيل، ترى السيد مداوز الفقر صاحبو، اجا زعما ولا هكا. لا ضروري الواحد يدوز الفقر عاد كيوصل لواحد ال étape ديال الغنى. يصبر الواحد على خبزتو طيب وعندك خلات تحرق. هنايا هاد التصويره ديال رونالدو فاش كان تيلعب مع الرجاء، راه كان لعب مع الرجاء في 96. ها هو ال car ديال الرجاء وراه، الرجاء ديال البرتغال ماشي ديال المغرب، الرجاء ديال البرتغال. هنايا في حصة تدريبية مزيان. هنايا في واحد العرس ديال ختو، عرس ديال ختو ما تعقلوش عليه، كان داروا live. كان ديك الساعة الله عنده واحد 300 K في انستغرام بحال هكاك. الصحافة كانت تجي عنده شوف تيفي، شتو كانت تجي عنده شوف تيفي حتى للدار. وهاد MP3 اللي حاط هنايا، هاد MP3 اللي حاط هنايا معمره بال disque ديال بلال والشابة ورده ديال شحال هادي. عموتة يخسر نهائي فمي مراجل بحال رجلين نصيري. عموتة قال لك الدراري خسر مسكين في كاس اسيا، ودابا راه مشكلة مشى تغوبش عموتة، وراه رابح ومغوبش. عاد لا مشى تخسر الجم يضحكوا، لينا دابا. يلا عموتة كيريري، والله اضحك، واخا تعطيه مليار ما يضحكش. ومزيان ديك ال méthode اللي كيخدم بها عموتة، ديما مغوبش زعما sérieusly، تكون sérieux زعما ما تدويش معايا sérieux. قاطعين دايرين يديكم جيبكم وكتشوفوهم والحديد جاي من هنا. كلاصونيت عليكم باش نفيقكم ودرس باش غنهضر معاكم ما تعاودوهاش، حيت كاين البراش تيطيروا، يعني انا خفت عليكم. دوني وخاف عليهم حيت البراهش ديال صحاب C 50 و 33 راه كيدوزو بواحد زعما براش. وكاين اللي قدي بحالي انايا كيمشيو بعقلهم، كيكابري كيسد اليسار تيضوبل على اليمين بحالي انا قانوني شادو، والبراهش الاخرين راه تيطيروا. كونوا بحال سبوفي وما تكونوش بحال عبد الحق. يدخل وتصور العالم، دخل تيقلب على التصاور، كلشي باغي بعائلته، اللي باغي بجيرانهم، اللي باغي ببلادو باش يحطمها وباش يطيحها. علاش؟ حيت سيدي ربي ناصرهم، حيت هو ما وصلش هذاك الانجاز اللي وصلوه هذوك الناس اللي عريانين. باش يهربوا لي تيدوي باش يحرك يديه بحال هكا، زعما راه كنوصل رسالة. والله الا فيديو كما فاك مع هاد الحافظ لايقين اللي ولاو عرفتي، خاشي وجهو في كاميرا وقرع وما عارفش اش يقول وما عارف ما هي وما لونها. لا حول ولا قوة الا. شاف الموجه تا هو بغى يسولف عليها. سير صاحبي خليك في الغابة، خليك في الخشب، خليك في داكشي اللي تعرف ليه. ومحال تا واش تعرف شي حاجة. هو غدا غيتم جاي ليا هنايا حدا فين ساكن وبدا ليا خرج عندي. والله يمك تنهبط لك واحد الحديدة عندي هنا، نرد لك راسك رطب من كرشك. وسير دور، خليني بلا ما ترجعني الرونتي. دابا دخلنا في شعبان وجاي رمضان، باغي نصومهم بجوج ولا غنولي صايمهم عليك. انا تنقول لك فوتني عليك، انا واخا نسبك انا راه كان على مصلحتك، واخا صغر منك على مصلحتك، وعارف شي حوايج ما عارفهمش حتى. كلخ الاخر حلوف. بغيتو ترجعوني لديك الرونده ديالي. خليوني الدري مؤدب مهذب سليس، خليوني الهضرة ديالي تكون ملمس ولا غنخرج ليها.